اللهم صل على محمد وال محمد. الحمد لله والشكر، رب العالمين خلى ناس يقضون حوائج العالم المتعففه والمحتاجه واللي لا حول ولا قوة. بهذا الوقت ومن الفجر ومن ما اذن الله اكبر، اللهم صل على محمد وال محمد. خابرني حجي ابو حيدر، ربي يحفظه ويوفقه، قال لي شنو موضوع هاي الطفلة؟ قلت له هيك وهيك، شرحت له التفاصيل وقلت له العملية 9 ملايين، قال انا اتبرع 5 ملايين لهاي الطفلة، تعال هسه اخذهن. حجي الله يوفقك ويعلي مقامك ويحفظ اطفالك. ابو حيدر ان شاء الله يا رب يسهل كل امورك بجاه هذا الصباح، مثل ما فرحتنا احنا اول شيء، وراح يشوفون العائلة الصبح واصل المبلغ اول يوم 5 ملايين، راح كلش يفرحون بعد ما ايسوا من مستشفياتنا ومن العلاج هنا اللي بالعراق. اخواني، اهلي، ناسي، باقي 4 ملايين حتى نسفر هاي الطفلة وتكونون سبب بحياتها من بعد رب العالمين. اعطاء القليل خير.